هل ممكن أن نرى رئيس مجلس الشعب السوري مستقبلا كردي؟ هذا اللي بنحكي اليوم فيه، لأنه اللقاءات قسد بعد دمشق فيها أشياء كثيرة مش ظاهرة للعلن. بحب أحكي عنها وأحكي عن خلفياتها والأدوار اللي صارت فيها. بس مضطر أذكر مرة تانية أنه في قنوات كتير مزيفة تحت اسم الإعلامي يوسف الشريف، مش إلي وما بتتبع إلي. أنا عم بستخدم حاليا مؤقتا اسم يوسف شريف أغلو بس عشان أميز نفسي عن هذه القنوات. ففي الفيسبوك تحديدا أرجو أنه تنتبهوا لهذا الموضوع. قبل أسبوع طلعت إشاعة من المقربين والمطبلين والشبيحة للسلطة الحالية في سوريا، قال لك أنه وزير الخارجية أسعد الشيباني طرد إلهام أحمد من الإدارة الذاتية الكردية يعني، وقالها كفى استقواء بالأمريكان. بعد 48 ساعة اجت له إلهام أحمد مع جنرال مظلوم عبدي مع توماس باراك، جايب له إياهم على القصر يقابلوا رئيسه أحمد الشرع. فطبعا يعني كانت إشاعة، بس يعني كانت إشاعة من أجل يمكن فتى العضلات. بعدين تطرح سؤال إنه خيوم مين اللي عم بيستقوي بالأمريكان في سوريا؟ هم بس قسد اللي عم بيستقوي بالأمريكان؟ ليس الرئيس أحمد الشرع مش عم بيستقوي بالأمريكان؟ ما هو المثبته وحاطه هون ومش الأمريكان، يعني في غيره لتوماس باراك؟ فانه انا مش فاهم كيف انه في ناس شبيحه طبيله شو مكان، يعني بعرف الاي كيو تبعهم، بس يقول لك انه قالها لإلهام احمد لا تستقوي بالامريكان، على اساس هو مستقوي بالالمان، هو مستقوي بالامريكان. المهم جاءوا قعدوا، طبعا ما حبوش ياخذوا صور لانه الجاره ما بدها هاي الصور، يعني بتزعجها هذه الصور. وسمعت يعني ايضا انه الجارة التركية يعني عم بدوروا على اسماء يعني يحطوها في الحكومة، يسلموها المجلس العسكري او يعني وزارة الدفاع او شيء وكذا، من اجل الضغط اكثر على انه لا بدنا عملية عسكرية في سوريا، في سوريا ضد قسد وليس تفاهم. يعني حتى لما بدأت إشارات أنه ممكن يصير في تفاهم وأنه توماس باراك حيروح ويقعد مع مظلوم عبدي وبعدين يروح كذا، شفنا اللي صار بحي الشيخ مقصود، واللي يعني أنا بعتقد أنه برضو الدولة الجارة هي اللي حركت ميليشيات الحمزات والهاي عشان تعلق الموضوع ويخرب الاتفاق اللي كان أو اللي توصلوا إليه في دمشق. وهون كانت هذه المحاولات لتخريب هذا الموضوع. لكن الاتفاق صار وتوماس باراك يعني عم بيضغط، وكلام مظلوم عبدي عن انه نريد اداره ذاتيه وحكم ذاتي ويعني بهذا الشكل، وانه ننضم الى الجيش كوحده واحده لما يحكيه بعد اجتماع دمشق، هذا معناته انه هذا متفق مع توماس باراك عليه، ودمشق على دمشق ان توافق على هذا الكلام. هلا الإدارة الذاتية كمساحة رح تقلص، لأنه أنت يعني الآن قصد تسيطر على كل شرق الفرات. شرق الفرات يعني ثلث سوريا تقريبا، وقسد اللي هي غصبا عن كل شيء يعني تمثل الهوية الكردية. صح في إدارة ذاتية في أحزاب، بس دائما لما نقول قسد عم بيجي في بالنا أنه الذراع العسكري للأكراد والكرد في سوريا، مع أنه فيها عرب وفيها أشور وسوريان، بس يعني إلهام أحمد كردية، مظلوم عبدي كردي. بهالمناسبة أتمنى أنهم يتخلصوا من هاي البدعة اللي عاملينها أنه الرئيس المشترك هذه، يعني الديمقراطية والحقوق والمساواة يعني ما تلتزم أنه أنت كل منصب تحط فيه رجل وامرأة، تحط المكان المناسب في الشخص المناسب سواء كان رجل أو امرأة. أما السيد مظلوم عبدي كل ما بيطلع يحكي تحط واحدة جنبه سيدة يعني ما بعرفها وفاضلة كذا كديكور، يعني والله مزعج. او حتى سيدة إلهام أحمد يكون في معها واحد بس عشانه رجال. مهم ما بدي أضيع أنا الموضوع وأطلع عنه، بس فعلا هذه يعني مزعجة، يعني المساواة بين الرجل والمرأة يعني هيك مش هيك، يعني مش هيك انك تحط حدا ديكور جنبك يعني. على كل اللي صار انه في هذا الاتفاق، وبالتالي مقابل الحكم الذاتي ومقابل الاندماج بالجيش ككتلة
ستتقلص مساحة الحكم الذاتي عشان تصير كردية فقط. أنا هذا بزعجني، أنا ما بقول إنه أنا راضي عنه، أنا يعني أنا رضيت ولا ما رضيت رأيي مش مهم ولا بيأثر ولا حدا بيسألني. أنا بقول إنه من وجهة نظري وتحليلي إنه هذا غلط. ليش؟ لأنه لما بدك تقلص مساحة الحكم الذاتي إلى أجزاء من الحسكة والقامشلي، يعني أنت عم تأخذ المناطق ذات التركيز الكردي الأعلى، فأنت عم تسوي لا مركزية على أساس إثني وعرقي. نروح زي العراق، ما بفيد. يعني كنت أتمنى أنه اللامركزية تذهب إلى زي ما كان مطروح، إلى 5 أقاليم، كل إقليم له برلمان وحاكم منتخب ويتبعون لسلطة مركزية في دمشق، لكن لهم الحرية في الأمور الثقافية، الأمور السياحية، التعليمية الأساسية، بحيث اللي بده يتعلم بلغته يتعلم، اللي بده يتعلم أشياء أخرى إضافية يتعلم، لكن في منهج تعليمي واحد. يعني في أكثر من طريقة بتقدر تعملها وتعطي الحقوق للكل ضمن ديمقراطية. بس طبعا احنا عندنا ناس في السلطة ما بتحب كلمة ديمقراطية، بالتالي التي يتم الحديث عنه اعتقد انه مش كويس بالنسبة لسوريا. يعني هو المطلوب ايش؟ انه يطلع الرئيس احمد الشرع وسلطتها تقول خليناهم يرجعوا الرقة وديروا الزور عن يد وهم صاغرون، وشوفوا الاعلام حترفرف هناك شفتوا عم تسمعوا التصريحات وكذا انه نصر كبير، انه رجعنا هذه المناطق، وهي المناطق ذات غالبيه عربيه اصلا. يعني ما المفروض انها تكون تحت قياده قسد ذات الهويه الكرديه. فهو قسد بده يبيع هدول النقاط، هدول المناطق العربيه، يرجعهم لحكم يعني مناطق او السلطه، مقابل أن يضمن أنه حيكون عنده حكم ذاتي قومي كردي، مش أنه مناطقي أو جغرافي أو كذا. وفي المستقبل أديك اليوم كنت عم بسمع في التلفزيون التركي في محلل مهم مشهور اسمه أردان زنتürk، اللي بيعرفوا، وهذا قومية توجه يعني وبيعرف كذا، نقل يعني عن صحفيين أكراد بيعرفهم وبيعرفوا حزب العمال الكردستاني جيدا، انه لا يا اخي الموضوع مرسوم من امريكا انه بدها تصير سوريا زي العراق، يعني رئاسات 3 ويكون في رئيس سني ورئيس علوي ورئيس كردي، البرلمان، الحكومة، الرئاسة، وانه موضوع الفدرالية او اللامركزية ايضا موافق عليه، وانه في المقابل في المستقبل راح يصير في مصالحة بين قسد لما تتقلص مساحتها بهذا الشكل مع تركيا، وانه حتى تركيا راح تصير فيها بعض الاقاليم. طبعا هذا تحليل، لكن يعني هذا اللي واصل الى اذان الاكراد اللي عايشين في قنديل وفي قسد وفي مناطق اخرى. هذا النوع من اللامركزية أنا ما بفضله، ما بحب، يعني لأنه قائم على أنه قومية، وأنه يكون عندك رئيس برلمان مثلا كردي، ويكون رئيس في سني، ويكون رئيس حكومة يعني مسيحي أو علوي أو درزي، يعني بهيك ما أعتقد أنه هيك لازم يكون. والسلطة إذا بتحكي شيء صحيح واحد فهو أنه نحن ضد المحاصصة. هل هم ما بدهم محاصصة لأنهم عددهم كبير، بيعتبر حاله ممثل للسنة، فهو بيبلع كل شيء بحجة نحن ما بدهم محاصصة. يعني بقولوا كلام صحيح يراد، كلام حق يراد به باطل. لكن فعلا الوصول لهكذا اتفاقيات من أجل إعلان نصر كاذب، ضغطنا عليهم، كسرنا راس قسد ورجعنا دير الزور ورجعنا في مقابل أنت تكون عامل اتفاق سري انه خلص قسد حتمسك المناطق اللي ذات الغالبيه الكرديه. وعلى فكره عم تتخلى عن عفرين، يعني مقابل عوده المهجرين الى عفرين، بس عفرين مش راح تكون ضمن الحكم الذاتي بهذا الشكل. ف يعني في اتفاقات هذه الامريكان عم بيضغطوا فيها. الامريكان اكثر شيء بدهم اياه، لانه هم صح عم بدعموا احمد الشرع، لكن ايضا ما بدهم يتخلوا عن قسد لسبب. الامريكان دائما في اي دوله ما بيأمنوا لطرف، يعني ما بيحطوا كل البيض في سله واحد، وبالتالي هم بقول لك احمد الشرع ماشي معنا ممتاز، مسوي كل شيء بدنا اياه ومع اسرائيل وكذا.
بكره اذا تمرد او تغير رايه او بدنا حدا يوازيه، لذلك قسد مش بس مهمه بالنسبه لامريكا انها استثمار كانت ضد الارهاب، ولكن ايضا عامل موازي. اذا الشرع طلع عن الخط يقدروا يحركوها، لانه صحيح في فصائل في الجيش مثلا تابعه لتركيا وتركيا بتقدر تحركهم، لكن اذا الشرع مع تركيا اصطفوا مره واحده ضد امريكا وضد اسرائيل وكذا، بده يكون في طرف ثاني يتحرك. هلا بتقول لي الاكراد انت بتحطهم مع الاسرائيليين؟ لا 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 لا، لكن المصالح ممكن تخلي الناس ضد بعض. عشان هيك الامريكان صعب انه يتخلى عن قسد، والامريكي حلمه انه تركيا تصالح قسد، بحيث انه اي تركيا اللي سلمها سوريا تستطيع انها تلعب على الطرفين، مره تشد مع احمد الشرع، مره تشد مع قسد، ويصير في توازن بين الاثنين. الامريكان زهقوا من هذا الدور، زهقوا، بدهم يسلموه لحدا، لكن ما بدهم يسلموه لتركيا وتركيا وبعدين تدخل يعني بعمليه عسكريه على وتفتت الموضوع. لذلك عم بيصير هذا الحراك من هون ومن هون بشكل قوي، انه يصير مصالحات. هلا اخر شيء بدنا نوصل لمشكله انه ما الذي سيحدث لعناصر حزب العمال الكردستاني وجمال قنديل، اللي ممكن يصدر عنهم عفو ويرجعوا الى تركيا، او اخرين يضلهم بسوريا. هلا اللي بضلهم بسوريا بقول لك اعطيهم جنسيه سوريه. هلا بنسمع كلام كثير عجيب غريب بيطلع من ناس انا احترمها والله، لكن بقول لك يا اخي هذول الاكراد اللي في سوريا ترى ما انهم سوريين، هذول لاجئين هربوا من تركيا. طب متى هربوا من تركيا؟ يعني انا بدي اشتري منك انه لاجئين وهربوا من تركيا، يعني مش حوالي 50 سنه صار لهم قاعدين في هالبلد؟ اذا كانوا انا اعتقد انهم اصليين، بس اذا كانوا هربانين من تركيا من 1980 لما بلشت الحرب مع حزب العمال الكردستاني ومن العراق وكذا، صار لهم 50 سنه تقريبا ولا ما صار لهم؟ طب انت جايب لي 3000 ايغوري شيشاني تركمستاني مش عارف اوزبكستاني بحجه انهم قعدوا 14 سنه او 10 سنين في سوريا، ها؟ اعطيتهم جنسيه ودخلتهم الجيش. طب هدول صار لهم 50 سنه عندك، يعني باي منطق انت عم تحكي؟ يعني باي منطق؟ يعني الناس اللي عم بقول لك معلش خليهم هدول حاربوا وقعدوا واخذوا 14 سنه وتزوجوا سوريات، خلص بنعطيهم جنسيه وبيقعدوا معنا، وبلاد بلده اللي اكراد اللي بيعتبرهم جيد، وما بيشوف انهم صاروا 50 سنه مثلا على الاقل اللي جايين من برا، ما بشوف انهم بيستحقوا الجنسيه. يعني اشياء عجيبه غريبه. اتمنى انه الناس تنصف نفسها. انا اللي بده ينتقدني ويقول لي انت حكيت هيك وكذا هيك وناقد، يا ريت يا ريت انا كمان بدي اغير رايي في بعض الامور اذا اقتنعت فيها، لكن بحوار عقلاني، لا بشتم ولا بكذا ولا بكذا ولا باي شيء. وشو اخير يعني اختم فيه هذه النقطه، انه هذا شيء شخصي هالمره معلش، لكن سأدعو المشاهدين لأول مرة إلى الاشتراك في القناة، لأنه ما شاء الله في مشاهدات عالية، التعليقات في منها كثير أنا أشكركم عليه، بس في كثير مشاهدات بدون اشتراك. أحيانا الناس بتقول لي يا أخي أنت وينك وإحنا عم ندور عليك وليش تأخر علينا؟ طيب إذا بتأخر عليك بشتاق لي اشترك في القناة عشان تعرف أول بأول إنه أنا موجود. بس هذا اللي بدي إياه. رح نرجع نحكي أكثر عن الموضوع الكردي والسوري، لأنه في شيء كمان جاي على آخر السنة له علاقة زي ما أنا ذكرت سابقا بالحكومة الجديدة في سوريا وبعض التغييرات، لكن حاليا الأمور عم تمشي تجاه مصالحة بين قسد وبين دمشق واتفاق قبل نهاية العام لقطع الطريق على أي عمل عسكري أو حل عسكري. شكرا.